أنا حاسة شي غريب. شو حاسة؟ إذا بقول لك إني مغرومة فيه كثير وبحبه بتصدقيني؟ على أساس مغرومين ومبسوطين. أنت حبيبتي، مين بيسترجي يقرب لك؟ رح دفع الثمن كثير غالي. فجأة روح على موعدك، ماليش ليدي أنطرك، أنا ماليش ليدي أنطر لآخر الليل. بتبلش المشاكل. شو عم بيصير بهالعالم؟ مجنونة أنت مرة مرتة، مجنونة، أنت مرة خاينة، أنت مرة بلا مخ وبلا قلب. برداني أنا لازم قتلك تاني مرة مشان ارتاح. يوميا بعد الأخبار على ال MTV. أنا مرة مغرومة.